حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. تعامل بين الوزارات وبين الوزراء كان تعامل تقليدي بحت. كلنا كن مثل كل واحد عنده جزيرة ومحافظ عليها، وهذه حدودي وهذه حدودك. ولسه احنا يعني العقلية كلها في الوزارات كذا. سموه قال الجدول اليوم ما فيه يعني اجتماعات كثيرة والمقابلات كثيرة، والجدول اليوم يعني قصير وممكن أن ينهيه في 6 ساعات 7 ساعات. يعني وش اللي صاير عندكم؟ مع إعلان كل هيئة جديدة أو مشروع جديد أقول الله يعينهم، كيف بيقدرون يتابعونه؟ عشرات بل مئات المجالس واللجان والشركات يقف خلفها أسماء في كثير من الأحيان متكررة. يعني ولي العهد شخصياً يقود الكثير من هذه الملفات زي ما شفنا في الحلقات الماضية من حكاية وعد. فيا ترى كيف ينظمون وقتهم للإشراف على كل هذه المهام والأعمال؟ كيف يديرون اجتماعاتهم؟ يومياً تعقد فوق 10 اجتماعات لكل مسؤول. فكيف تدار هذه الاجتماعات؟ وما هو تعريف الاجتماع الناجح والاجتماع الفاشل من وجهة نظرهم؟ في هذه الحلقة من حكاية وعد اقتحمنا قاعات الاجتماعات وسألنا عن كواليسها، وتعرفنا على كيف تدار الوعود، كيف تدار مشاريع ومستهدفات رؤية السعودية 2030، وكيف تتم متابعتها. من خلال المتابعة الصارمة لأعمال اللجان وضبط انعقاد اللجان في أوقاتها المحددة، أصبحت اللجان في الفترة الأخيرة جدا قليلة. اللجان لم تعد بالكثرة السابقة. لم يعد هناك 5 اجتماعات 6 اجتماعات في اليوم، أصبح هناك 2 و3 اجتماعات. ففي يوم من الأيام قريبا سموه قال الجدول اليوم ما فيه يعني اجتماعات كثيرة والمقابلات كثيرة، والجدول اليوم يعني قصير وممكن أن ينهيه في 6 ساعات 7 ساعات. يعني وش اللي صاير عندكم؟ لابد أن يكون هناك خلل أو في مشكلة في الجدولة. فرجعنا للأوراق ورجعنا وعدت لسموه قلت طال عمرك يعني أنه الآن نحن أمام اللجان كلها سائرة، وهذا التقرير طال عمرك، والتقرير تأكدنا منه والأمور جيدة ولا في شيء. هل نضغط عليهم؟ أنه قال لا تضغط عليهم، لا تحاول أن تخلق عمل غير موجود، ولكن الحمد لله هذا شيء يطمني ويريحني أن الحمد لله العمل سائر بالشكل هذا. وهذا أيضا أتاح لسموه فرصة أن يبدأ أما أعمال جديدة أو إيجاد مثلا بعض الأحيان ورش عمل أو ورش أو اجتماعات للعصف الذهني. كل ما وفرنا من أوقات الاجتماعات المتابعة والاجتماعات الاعتيادية هذا يفتح لسموه أيضا باب آخر، وسموه في اجتماعات وخلق آليات عمل جديدة لتغطية الأوقات الحكومية. مهم جدا أنك تكون محضر مع جميع الجهات المعنية، ومع ذلك يجي في اختلاف. فهذا الاختلافات ممكن في توجه معين أو ميزانية معينة أو صرف في يعني شيء معين. ونجد أن الأمير الله يحفظه دائما يدخل يبغى يسمع جميع الآراء، يبغى يستمع للاختلاف قبل التوافق، يبغى يسمع الرأي والرأي الآخر، ومنه بعدين يقول إذا الموضوع فيه توافق يوافق، إذا فيه اعتراض ممكن يقول أعيد الدراسة أو يعمل تصويت. شفنا كثير من المواضيع اللي صارت بالطريقة. وبعدين إذا في احتاج موضوع حسم يحسمه بشكل مباشر، ولكن بالأخير هو يقول أنا عندي صوت واحد مثلي مثلكم، صوت واحد. إذا لازم تأخذ قرار يأخذ قرار، إذا شيء مستعجل، بس يبغى كمان الناس اللي لهم ارتباط لازم يكونون وجهة نظرهم مسموعة معروفة. ما يبغى يأخذ قرار من وجهة نظر واحدة حتى لو كان عارف يعني تقريبا إنه هذا القرار نهائي، لا يبغى يسمع. قد يكون في شيء ما استحضره ولا معلومة خافية عنه ولا ما يعرفها. يعني دائما يفاجئك بشكل عام. يعني لا يخلو يوم، أنا أقول لك لا يخلو يوم تقريبا من إنه يفاجئك بشيء في اجتماع، بملاحظة، طريقة تعليق. يعني يشجع، عنده طريقة مميزة صراحة للتشجيع. يعني الفريق يعني يعزز فيه بالرغم من أنه شديد وقوي وحاسم، إلا أنه عنده قدرة على تعزيز روح المبادرة في الفريق، العمل الجماعي، تشجيع الإنجازات، الإطراء.
الاعتذار لا يتوانى عن الاعتذار. جاء عنده ارتباط، احنا محددين موعد اجتماع اللجنة الساعة كذا، تأخر لأن عنده اجتماع آخر ولا شيء طارئ وتأخر علينا، أول ما يدخل اعتذار، يعتذر عن التأخير، ما عنده مشكلة. يعني ما لاحظت في اجتماعات سموه أنه حريص على أن جميع أعضاء اللجنة أن يدلوا بدلوهم ويقدموا ما لديهم، لأنهم تشكيل لجنة لم يكن دائما عادة تشكيل لجان يكون اختياره مبني على خبرات متعددة ومتنوعة تخدم الهدف من تشكيل اللجنة. فالحرص كبير جدا على أن كل عضو يبدي ما لديه، أما من ناحية الموافقة إذا كان هو متفق فيظهر أنه متفق ويفصح عن ذلك، وأما إذا كان لديه تحفظ فينبغي أن يذكر هذا التحفظ ويشرح أسباب التحفظ ويبدأ النقاش حول هذا التحفظ، أما أن يقتنع العضو أو يدون تحفظه وبعد ذلك تأتي مرحلة التصويت ويتم العمل بكل شفافية وبكل أريحية للجميع. إجراء أو جزئية ترأس الاجتماع وتنظيم وقت الاجتماع فن، وكان سموه دائما يأكد لنا أنه إذا في مواضيع سهلة ولا تحتاج للنقاش فممكن بس نعرض التوصية أو القرار. فمن المهم جدا من فريق العمل يكون واضح في طلبه، فقبل الاجتماع نكون حضرنا وصغنا قرارات واضحة للتصويت عليها، فنختصر كل النقاش بنعم أو لا أو غير مناسب أو يتم التريث أو التأجيل. ما أعتقد سموه ما سبق له أن ما أعطى فرصة لشخص بأن ينهي حديثه إلا لما يكون فعلا في الاتجاه الخاطئ، وهذه اللي تحصل فيها توجيه بإعادة النظر أو إعادة العرض على المجلس. بس إذا كان العرض واضح فاتخاذ القرار بيكون سهل. تعرفنا في الحكاية السابقة على أهم ملامح طريقة العمل عموماً وأجواء الاجتماعات خصوصاً، وعرفنا وش أول ورقة تعرض على ولي العهد بداية كل يوم، ولاحظنا أن الثقافة العامة هي ثقافة شفافة تشجع الاختلاف والنقاش، بل وتبحث عن الآراء المخالفة وتناقشها ثم تحسم القرار بالتصويت. هل هذا كان الوضع من اليوم الأول؟ صار في مستوى عالي جدا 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 صراحة من التعاون كفريق، يعني نجاح، يعني استحضر الأعضاء بشكل كبير جدا النظام المجلس الوزراء نفسه اللي يقول أعضاء المجلس مسؤولين بالتضامن. ما أسكت إذا كان يعني أنا وزير الزراعة ولا وزير الاقتصاد وشايف في مشكلة في وزارة المالية، ما أسكت، أجي الوزير المالية أقول ترى أنا سامع أشياء كذا، أنا عندي خبر عن كذا، وش رأيك تفكر في كذا؟ وزير المالية يتقبلها، اطلب معلومات إضافية، ممكن نعقد اجتماع. صار فيه الروح هذه اللي صراحة مميزة، أنه نجاحنا جميعا. هذه ما جت من فراغ، ترى جت من ديبيت طويلة كبيرة جدا، نقاشات طويلة جدا. الأمير يعني في أحيان كثيرة يروح للي ساكت، أنت شو رأيك؟ نقاش على الموضوع، بعدين يقول فلان أنت ما علقت، شو رأيك في الموضوع هذا؟ صار الأمير ما يقول رأيه في البداية، بسمع رأيكم قبل، لأنه يخاف يعني أنه إذا عرفت وجهة نظره أنه تغير وجهة نظر آخر. لا، بسمع وجهة نظر قبل. ديبيت أو نقاش مميز صراحة. يمكن جاء في بالكم تساؤل، طيب وش اللي يصير لو الأمور ليست على ما يرام؟ لو أحد اللجان أو المشاريع ما هو ماشي بالطريق الصحيح، وش الإجراء اللي يصير وقتها؟ إذا كان هناك أي لجنة فيها تأخر ظهرت من خلال التقرير أن هناك تأخر، فيتم تلقائياً الاستفسار من أمين اللجنة عن أسباب هذا التأخر، إذا كان هناك أسباب جدية تعرض على سموه، وأيضاً إذا كان هناك أسباب غير مقنعة فيتم عدم تعديل موعد الاجتماعات ويلزمون بالحضور وتقديم العرض حتى لو كانوا غير جاهزين، وهذا يسبب نوع من الضغط عليهم لكي يلتزموا بالمواعيد المحددة للإنجاز، لأن أي تأخير في عمل اللجان هو ليس فقط هو تأخير لأداء لجنة، وإنما يمس قطاعات أخرى في الدولة ويؤثر على الأداء العام المتعلق بهذه اللجنة. سيدي دائما عنده المعادلة واضحة،
مصلحة الكل فوق مصلحة البعض، مصلحة الوطن فوق كل شيء. كل نجاح نصنعه في الغالب هو مبني على نجاحات سابقة، لأن هذه الدولة جعلت من خدمة المواطن محور عملها وأولوية وزاراتها، وكل عهد ملكي يأتي متمم ومكمل وباني على ما قبله. لكن بطبيعة الحال لكل زمان أدواته وأساليبه. لذلك بعد سماع كل هذه الحكاية كنت حاب أسمع من الوزراء اللي عاصروا المرحلتين، ما قبل الرؤية وما بعدها. كنت حاب أسمع منهم وش اللي اختلف في طريقة العمل. يمكن عملت في الدولة حوالي 40 سنة، لكن ال5 سنين الماضية أنا أعتقد يمكن عن كل المدد السابقة لها. ما هو في المدة الزمنية يعني بس تضاهيها في المدة الزمنية فقط، لكن تضاهيها أيضا بالأعمال اللي تتم، بأسلوب العمل اللي تم، بالدروس المستفادة اللي تمت أيضا. احنا الآن في جو مختلف وبيئة عمل مختلفة، ومسار لأداء الأعمال ومنهجية أداء الأعمال مختلفة بالكامل، وأنا متأكد أنها الآن ستحقق كل تطلعات أمتنا وشبابنا ووطننا إن شاء الله. لكن التعامل بين الوزارات وبين الوزراء كان تعامل تقليدي بحت، وكلنا كن مثلك، كل واحد عنده جزيرة ومحافظ عليها، وهذه حدودي وهذه حدودك. لسه احنا يعني العقلية كلها في الوزارات كذا. الأمير محمد الله يسلمه كيف أثر على الفريق العمل؟ أولا هو يتعب اللي يشتغل معه. الأمير محمد يتعب اللي يشتغل معه من أجل الرقي بالوطن. اللي يبغى يرتقي بالوطن أبرك ساعة الله يحييك في فريق الأمير. ما هو جايين احنا نمشي، جايين نهرول ونجري ونعطي للبلد. ففعلا السقف عالي وركضة من أول لحظة. وميزة الأمير كمان بصراحة ما يشخصن الأمور، يعني الشخصنة مشكلة. وأنا والله أقول وأعترف إن إحنا نزعج الأمير ونختلف معه في الرأي والموضوع كثير من الوزراء، ما هو أنا وبس، لكنه والله ما عمره شخصن الموضوع ولا عمره تمسك بالرأي من أجل التمسك بالرأي. وهذه كلمة للتاريخ. يقرأ الموضوع، يناقش الموضوع، يسمع لآراء الأعضاء، وحتى وإن اختلفنا نصوت على الرأي. في أول أيام طبعا يطلب رأي الأعضاء، ففي يختلفوا الأعضاء ويروح مع الأغلبية. يعني ساعات نقول وش الرأي، مثلا جروب يبغى يروح يمين وجروب يبغى يروح كذا، وكل يعني له وجهة نظر ويبرر هذا ويناقش هذا، ثم الأمير يتوجه مع الأغلبية. وساعات كثير يناقش رأي الأقلية، وقد يكون في موضوعية في رأي الأقلية ويوازن رأي الأقلية. فيعني الأمير ميزته أنه يعني زي ما تقول حكم نهائي لفصل الآراء. بالنسبة لي أكثر أمر ملفت بعد هذه الحلقة هي وضوح ورسوخ ثقافة الاختلاف، بل وتشجيعها. وجود هذه الثقافة جدا مهم لإنضاج القرارات وتلافي الثغرات. أيضا لفت نظري أنه أكثر من وزير ومسؤول أكدوا أن الأمور اختلفت وتطورت مقارنة بلحظة البدايات، وهذا مؤشر إيجابي لأنه يعكس أن المنظومة متعلمة، تتعلم وتتطور وليست جامدة وثابتة على حالها. وبعض الإصلاحات اللي تبدو غير مرتبة في البدايات أصبحت اليوم ضمن إطار وبرامج واضحة ومرتبة، ولا تزال رحلة التطوير مستمرة. طبعا 2015 كانت سنة الكويك فيكس، إصلاح السريع. ما نقدر ننتظر لما نخطط عشان نصلح. احنا عندنا مشاكل وعندنا فرص حالية، لا تنتظر التخطيط. فكان في الكثير من الكويك فيكس في 2015. أيضا 2016 تكون كويك فيكس لكن ممنهجة ومخطط لها أكثر. العمل كان من الإصلاحات اللي في 2017 راح تكون هي جزء داخله في الرؤية وفي البرامج المنطلقة من الرؤية.